السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله توكلت على الله. إن شاء الله في هذه الحصة سوف نقوم بتتبع مسار الباور، مسار الباور الذي يكون دائما متصل مع فولت يتم إمداده له من طرف أي سي باور، وذلك مباشرة عند وضع البطارية. هذه وهي فلاطة صمتة ايفون 5 ايفون 5. يتم الضغط هذه المفتاح الذي نجده هنا بتراكين كما ترون، تراك هنا وتراك هنا، فغالبا يكون واحد على الأرض والثاني على مسار الباور، على مسار الباور. وهذا المفتاح موجود فيه السامسونج، يكون 3 أطراف، فتكون واحدة أرضي والثانية على مسار باور، والثالثة يا إما أرضي يا إما. فمباشرة عند الضغط على هذه المنطقة يتم تسريب فولت الباور الذي تم إمداده له من طرف أي سي الباور، الذي يعطي فولت مباشر إلى المكان الذي تلتقي فيه هذا الكونكتور للفلاطة أي للصمتة مع كونكتور البوردة، ويسبب هذا تفريغ الفولت في الأرض. يحس به أي سي الباور، يحس به أسفله يتم تسريب فولت يؤدي إلى فرق جهد، يعلم أن أي سي باور يجب أن يشتغل الجهاز ويقوم بإمداد فولتات سيادية. هذه الفولتات دائما ما نجدها على الملفات أو على بعض المكثفات، نتابع هذا المخطط ديال ايفون 5. سوف نتعرف كيفية البحث على المسار بطريقة سهلة. هو في الحقيقة للبحث على مسار مفتاح الباور في جهاز ايفون، اجهزة ايفون، فنكتب هذه وولت كي، ثم نقوم بالبحث ونرى أي النقاط سوف يعطينا. نقوم هنا بتكبير، تلقى هذه النتيجة اللي عندي. عفوا، نستعمل خاصية اليد في البحث. أنا كنشتغل على برنامج ديال بوكسي ترايدر، راه معروف جميل. فناخد خاصية السهم، فهذا هو وولت كي. نأخذه إلى هذه النقطة، ثم نلاحظ أنه يلتقي على توالي مع هذه المقاومة. نقوم بتحديدها هي أيضا R22، ثم
يتابع المسار 1 إلى أنه يدخل إلى اليو 3. يعني هذا اليو 3 فهو يكون منظم غالبا. عندما يدخل من نقطة تسمى مثل يعني